السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ترى العالم بيقفل بابه ليه؟ يا ترى كل المطارات بتقفل بابها ليه؟ يا ترى هل الرعب اللي العالم عايش فيه ده هل هو حقيقي فعلا ولا في لعبة وراه؟ في فيلم الفيل الأزرق كانت هند صبري بتقول جملة خطيرة جدا، تقول لا تخافوا ولكن احذروا. أنا في الفيديو ده جاي أقول لك إحنا هنخاف وهنحذر لأن القادم مرعب. تخيل معايا ان احنا بلد عدد سكان البلد دي 10 مليون. البلد دي فيها 200 ل 300 مستشفى. عدد المستشفيات ده ممكن يتسع ل 10,000 مريض. 10,000 مريض يكفيهم ادويه، يكفيهم اطباء، يكفيهم ممرضات وسنات. بين يوم وليله ال 10,000 دول زادوا بقوا 100,000 مريض. المستشفيات ما بقتش قادره تستوعب العدد اللي هي المفروض تستوعبه لانه اكبر ب10 مرات. فبقت تعمل ايه؟ بقت تودي الناس على بيوتها، تقول لهم محدش يجي عندي، خليكم قاعدين في بيوتكم وخدوا دواكم عندكم. وده اللي حاصل دلوقتي في بلد زي ايطاليا وبلد زي المانيا، ان المستشفيات بترفض ان الناس تيجي عندهم، والمستشفيات بقت تختار الحالات اللي ممكن تيجي تتعالج في المستشفى اللي بتبقى محتاجه فعلا علاج في المستشفى. طب تخيل معايا كده لو العدد ال100,000 دول زادوا بقوا مليون، ايه اللي هيحصل؟ وعلى فكره المليون ده مش رقم كبير، المليون ده هو 10% من ال10 مليون. فمتخيل لو 10% بس من عدد السكان اتصابوا بالمرض ده ايه اللي هيحصل؟ الحكومات هتتشل تقريبا. وهو ده الخطر الثاني بتاع الكورونا، ان الكورونا مكلف ماديا واقتصاديا بشكل جبار. لو جينا بصينا على حكومات كبيره جدا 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 زي امريكا وكندا اللي قفلوا ابوابهم، اوروبا قفلت ابوابها، البلدان العربيه قفلت ابوابها، الامارات قفلت، الكويت قفلت، كله بيقفل على نفسه. ده بيكلف قد ايه فلوس؟ طيب ده يخليك تفكر في حاجه، طيب لو العدد الكبير ده زاد هو احنا هنجيب دواء منين؟ الاستيراد والتصدير تقريبا واقف في اغلب البلدان، وما تنسوش ان احنا بلداننا ما عندهاش القدره ان هي تصنع، احنا بنستورد كل حاجه من بره. طب لو المخزون بتاعنا ده خلص هيجي علينا وقت يا اما مش هيبقى معاك فلوس عشان تشتري لا اكل ولا علاج، او الحاله الثانيه والمرعبه ان هيبقى معاك فلوس بس الفلوس دي مش هيبقى ليها اي لازمه، لان وقتها لا هتلاقي اكل ولا هتلاقي علاج. انا مش جاي عشان اخوفك، الحكومات اعتقد انها واعيه كفايه وعارفه احنا رايحين فين، لكن انا جاي عشان اقول لك ما تستهترش بالواقع اللي احنا فيه. لما تسمع انك تقعد في البيت وتلاقي ناس بتجري على السوبر ماركت وبتجري ان هي تزنق عشان تشتري حاجات، اقعد في بيتك. المرض ده بينتشر عن طريق ان هو الرذاذ، عن طريق الميه اللي بتطلع مع الرذاذ ده، عن طريق انك تحط ايدك في بقك وبعد كده تحطها في مكان تاني، يجي حد تاني يلمسها، يبدا تدخل عن طريق الفم والانف والعين، فتبدا يجي لك الكورونا. اعراضها ايه الكورونا؟ اول 5 ايام بيبقى عندك ارتفاع في درجه الحراره، جسمك بيسخن وتبدا تحس بتكسير في جسمك. بعدها كمان باسبوع يبقى عندك كحه ناشفه، يعني كحه ما فيهاش بلغم. بعدها باسبوع كمان يبدا عندك ضيق في التنفس وممكن يتطور لالتهاب رئوي حاد، وفي الحالة دي انت بتبقى لازم تروح المستشفى. وفقا لبيانات 56,000 حالة، 80% من الحالات بتبقى الأعراض فيها خفيفة، و16% من الحالات بتبقى متوسطة، و4% بس اللي بتبقى حالات حادة جدا وبتتطلب انك تروح المستشفى تتعالج. ده لو كان انا عندي مستشفيات تقدر تعالجني، لو ما عنديش فانت بتقعد في بيتك. الادوية اللي اجيبها، الادوية الوحيدة اللي تقدر تستخدمها هو الباراسيتامول. الباراسيتامول موجود في ادوية كتير جدا زي البنادول، اشهرهم الادول، التايلينول، اي حاجة فيها باراسيتامول. لو انا شاكك ان انا عندي كورونا او فيرال انفكشن او التهاب فيروسي، يعني استخدم حاجه من مضادات الالتهاب او الكورتيزون، حرام عليك اوعى تستخدم لا ايبوبروفين
لا بروفين ولا كتافلام ولا أولفين ولا كورتيزون ولا أي حاجة من البلاوي دي، لأن هي ممكن تسوق الدنيا أكتر ما هي بتنيلك دينا. بس باراسيتامول. طب ممكن أجيب إيه من الصيدلية؟ ممكن تجيب حضرتك الحاجات اللي بترفع المناعة، زي إيه؟ زي الفيتامين سي، زي المانوكا هاني اللي كنا اتكلمنا عليه في فيديوهات كتيرة، زي حبوب الثوم. لو انت عندك الكبسولات هاتها، ما عندكش الكبسولات فصوص ثوم كده على الصبح وابلعها تبقى زي الفل. طيب المعقمات اللي بتشتريها، الكحول 70%، الديتول اللي بتجيبه والصابون المعقم، مفيش صابون هات ديتول، مفيش ديتول هات بيتادين، مفيش بيتادين هات شوية كلور وحطهم على مية وادهن بيهم الأسطح وادهن بيهم حاجتك. أعمل إيه عشان نعدي المرحلة دي؟ إحنا في مرحلة بيسموها إيه؟ الاحتواء بدلا من الانتشار. كل ما نحتوي الموضوع ده إن شاء الله نعدي منه بسلام. هقول لكم على شوية نصايح كده تخلينا نعدي إن شاء الله الفترة اللي جاية دي. أول حاجة، لو حضرتك بتروح الشغل وانت راجع من الشغل لازم تغسل ايديك ووشك بالصابون. الصابون يكون صابون معقم. تخلع هدومك تسيبها في الغسيل وتلبس حاجة جديدة، وبعد كده تقعد في البيت. الجزمة اللي انت كنت خارج بيها بره تسيبها فين؟ تسيبها بره، وتجيب الكلور اللي اتكلمنا عنه وتبخ عليها وتسيبها شوية، وبعد كده تدخلها لو انت عايز تدخلها. ليه؟ لأن احنا قلنا إن الفيروس ده بيعيش على الأرض. طب بيعيش على الأرض قد إيه؟ بيعيش على الأرض من ساعات لممكن أيام. خد بالك إن ممكن كتير جدا من الناس اللي حواليك ما يكونش عندهم أعراض بس هم عندهم المرض، فناخد بالنا كويس جدا. نستخدم الجوانتيات يا جماعة، واحنا بنشتري أي حاجة نستخدم جوانتيات، واحنا بنلبس الكمامة تلبس الكمامة وتتنيها وتحطها لما تيجي تشيلها من ورا كده، ما تمسكهاش، تشيلها من ورا وترميها في الزباله. ولازم بعدها تغسل ايديك. لو انت بتجيب خضار وبتجيب حاجات من بره حاول ترش عليها اي معقم او كحول او اي حاجه قبل ما تبدا تستخدمها. وخلي عندك باراسيتامول في البيت. خلي عندكم يا جماعه معلبات في البيت. انتوا بتشتروا ليه زبادي وبتشتروا حاجات تخرب؟ اشتروا نواشف يا جماعه، اشتروا الحاجات اللي ممكن تعيش، ممكن تقعد شويه وقت عندكم. خلي عندكم الحاجات اللي ممكن تزود المناعه، عشان لو لا قدر الله عزلتوا نفسكم في البيت يبقى عندكم اللي يكفيكم 14 يوم او يكفيكم اسبوعين. احنا كده خدنا بالاسباب الماديه. لازم طبعا نرجع لربنا ولازم نحصن نفسنا بالادعيه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نتحصن بذكر الله. قبل ما انهي الحلقه دي احب اخص بالشكر الطاقم الطبي اللي بيشتغل في كل الاماكن، واخص بالشكر زمايلي واخواتي الصيادله اللي بيقفوا وبيواجهوا الجمهور وفاتحين صيدلياتهم وبيقابلوا الناس وبيساعدوهم. دمتم يا ربي دايما كده ملجأ لكل الناس وتساعدوا كل الناس على ان هم يعدوا المراحل دي. اشكر الحكومات اللي واقفه جنب شعبها. خدوا بالكم من نفسكم يا جماعه، خدوا بالكم الموضوع يستاهل ان احنا نخاف ونحذر. دمتم في صحه، دمتم في عافيه، دمتم في رعايه الله وامنه. كان معاكم عمرو ابو بكر من جوه الصيدليه.